انت موسيقى، السينما، est-ce que عرضوا عليك تقديم برامج؟ oui، ودرت مرة تقديم برنامج، ماشي برنامج mais حصه. Mais si، قاعد راني نتفكر، si درت déjà en tant que chroniqueuse، mais كنت صغيره، c'était في حصة استوديو الاطفال، je me rappelle، c'est une émission للاطفال. ومن موراها كانت عندي une expérience il y a pas très longtemps في يناير، donc قدمت حصة في المناسبة. في المناسبة تاع يناير، très très bien. Et وين؟